اليوم غادي نشوفوا الصفحة 146 وهي الصفحة اللي كتضم تطبيقات ديال الغرامير، الدرس ديال الغرامير، وتطبيقات ديال الدرس ديال الكونجيغيزون. غرامير لي كومبليمون دو فيرب سي او دي سي او اي. كونجيغيزون فيها لو فيتور سامبل دو لانديكاتيف. نبداو بالغرامير. هذه الوحدة الخامسة الأسبوع الثاني. كونسوليداسيون دو لا لونغ، دعم اللغة. غرامير لي كومبليمون، المكملات ديال الفعل. كومبليمون دوبجي ديريكت و كومبليمون دوبجي انديريكت، المكملات المباشرة والغير المباشرة. هذه التطبيقات شرحنا الدرس في الأسبوع الماضي. دابا غادي نشوفو نديرو تذكير. جو مو رابيل، تذكر. كومبليت لا ريغل افيك، كمل هذه القاعدة هذه بهاد الكلمات اللي عاطينك مقترحين عليك، ماشي تجيب من راسك. غادي لنا انديريكت يعني غير مباشر، بريسيدي يعني مسبوق، و كومبليمون دوبجي هو مكمل ديال الشيء سي او دي، وكاينه سي او دي. اذا نكملوا الجمله، نشوفوا الجمله ونشوفوا شنو يناسب لنا. دون ان جروب فيربال، في المجموعه الفعليه، مجموعه ديال الفعل اللي كتضم الفعل والكومبليمون، لو فيرب ولو كومبليمون، كنسميو ان جروب فيربال كما شفنا. دون ان جروب فيربال، في المجموعه الفعليه، لو مو الكلمه، او لو جروب دو مو او مجموعه الكلمات، كي كومبليت التي تكمل ولا تتمم لو سونس دي فيرب اللي كتكمل لنا المعنى ديال الفعل. ايتان اش كنسميوها؟ الكومبليت يعني غتجي من سميتو تتم. اذا اش كنسميوها؟ ايتان كومبليمون يعني جايه من سميتها. كومبليمون دوبجي هي مكتوبه عندنا هنا، نعاودو نقولوها هنايا. ايتان كومبليمون دوبجي. complément d'objet il peut être ممكن يكون direct، ممكن يكون مباشر كنسميوه peut être direct كنسميوه سي او دي. اذا درنا هذه ودرنا هذه نديروها هنا سي او دي يعني complément d'objet direct. ولا indirect غير مباشر وكيتسمى سي او اي. فوقاش كيكون سي او اي؟ كون الي من كيكون بريسيدي مسبوق. بريسيدي يعني سابقه شنو اللي سابقو؟ اون دون بريبوزيسيون. دي بريبوزيسيون اما ا او دو. من كيكون سابقه ا ولا دو راه كنسميوه انديريكت، لان هذه جات كتفرق ما بين لو فيرب و لو كومبليمون. ولكن الا كان منه لو فيرب كنسميوه ان كومبليمون دوبجي ديريكت يعني مباشر. هنا نديرو التطبيقات ونحاول نشوفوا واش فهمنا ولا لا. هنا السؤال اش كيقول؟ جو مونطرين سوليني سطر على لو جروب فيربال، المجموعه الفعليه اي اونتور لو سي او دي. اللي فهمنا باننا المجموعه الفعليه هي اللي كتضم الفاعل واللي كيجي موراه كامل، يعني الفعل واللي كيجي موراه كامل. الفاعل هو الجروب نومينال سوجي، نسمحوا فيه ونمشيو للفاعل واللي كيجي موراه. مثلا ناخذ مثال، قالك رقيه انتروج تستجوب ولا تسال لو غارد فورستي، تسال حارس الغابه. اذا الفاعل شكون هو؟ رقيه. بعد ما نديروا بها حيت ما طلبش منا، ما قالوا لناش الجروب نومينال سوجي، قالوا لنا لو جروب فيربال. لو جروب فيربال قلنا بانه كيبدا من لو فيرب وكيكمل حتى الاخر. جروب فيربال قالنا سطروا عليه. اذا هنا الجروب فيربال كيبدا لنا من الفعل وكيكمل حتى الاخر. الفعل عندنا هو انتروج تسال، كيمشي لنا حتى الاخر. هنا قال لك لو سي او دي. لو سي او دي فين هو المكمل ديال الفعل. رقيه تستجوب تسال من؟ تسال لو غارد فورستي. اذا هذا هو لو سي او دي. علاش سميناه لو سي او دي؟ لانه ما كتفرقش بينه وبين الفعل شي حاجه. هذا ان سي او دي لو غارد فورستي. علاش؟ منه للفعل مباشره. هنا الجمله الثانيه فو بارلي ا فو بارون. انتبه، هنا نسطرو على لو جروب فيربال. جروب فيربال هو هذا كيبدا من لو فيرب بارلي. انتم تتكلمون مع اهلكم. فو بارلي ا فو بارون تتكلمون مع اهلكم. اذا من هنا كيبدا هذا كامل كيتسمى جروب فيربال. واش ندوروا على السي او دي؟ هنا كاين شي سي او دي؟ هذا ماشي سي او دي، فكر مزيان. ماشي سي او دي لانه كتفرقوا هاد لا بريبوزيسيون ا كما قلنا في القاعده. اذا كانت ا ولا دو كيتسمى سي او اي، ما كيتسماش سي او دي. اذا هذا ما ندوروش عليه. ندوزو هنا قالك لو غارد اكسبليك لي دونجي.
الحارس يشرح الأخطار. إذا الجروب فيربال كيبدا من لو فيرب هو إكسبليك حتى الآخر. إذا نشوفوا واش كاينه سي أو دي ولا سي أو إي. أجي هنا ما بين لو فيرب وما بين هاد الكلمات اللي موراهم، هاد لي مو ولا كيما شفنا لو مو ولا لو جروب دي مو، هاد الكلمة ولا مجموعة الكلمات هادو واش فرقهم مع لو فيرب أ ولا دو ولا لا. إذا ما مفروقش. إذا هنا كنسميو هاد لي دونجير ها سي أو دي. واضح؟ ندوزو للجملة الأخيرة. قالك لو فو مناس لي زابيتون، النار تهدد الساكنة ولا السكان. إذا لو جروب فيربال هو اللي كيبدا من لو فيرب حتى الآخر، هي مناس لي زابيتون، كيضم الفعل وكيضم لي موراه. مناس لي زابيتون. غنشوفو هاد مناس قلنا هو لو فيرب، هذا هما الكلمات اللي كيجيو من مور لو فيرب. نشوفو واش كاينه هنا أ ولا دو. ما كاين لا أ لا دو. إذا هذا كيتسمى ان سي أو دي، سي أو دي. إذا هنا سي أو إي هذا هو الوحيد لأن كتفرقوا أ على هذا. هنا كيقول لك بعض الواحد يقدر يقول لك هنا راه إكسبليك مع دونجي راه بيناتهم لي. لا، هاد لي راه داخله في دونجي، راها نفس الكلمة. واخا ديتيرمينون بلوس نو راه هو نفس الكلمة. بحال دابا كنقول مثلا هنا هذه واضحة أكثر، لو غارد فورستي حارس الغابة. ملي كنقول لو غارد راه هو الحارس. لو غارد هنا مثلا كنقول لو غارد هو في العربية الحارس. يعني هاد لو راه هي ال، هذا هو لو ديتيرمينون المحدد، واش نكرة ولا معرفة. ولا نقدر نقول ان غارد، ان غارد هي حارس، نكرة حارس. هاد ان راه لاصقة في الكلمة، راه مع الكلمة ماشي بوحدها. منقدرش نقول غارد حرفيا، مفهوم؟ منقدرش. ها هي حارس كتبان لكم دابا. إذا هاد لي اللي كتقال لي ديتيرمينون راهم جزء من الكلمة. ندوزو للسؤال اللي موراه، سؤال 3. سؤال 3 كيقول كومبليت لو تيكست افيك لي سي او دي اي لي سي او اي. هنا عطيك مجموعة من المكملات لي كومبليمون فيهم سي او دي وفيهم سي او اي. ياك عاد كملنا بهم هاد الجمل هادو اللي هنا. هنا ليكورس داك اللحاء ديال الشجر، دي زانسوندي حرائق، لي جون بوس هما دوك البراعم الصغرى ديال الشجر، لي برونش الاغصان، دو لا سيرفيونس هو الحمايه ولا المراقبه، دو لا سيرفيونس المراقبه. بحال كنقولوا كاميرا دو سيرفيونس يعني كاميرات ديال المراقبه. هنا لي سوغي الفئران، اي لي مولو هما دوك الفئران ديال الحقول، مونج ياكلون. شنو كياكلوا هاد الفئران ودوك الزغودات اللي كيكونوا في الحقول، عندهم دوك السنان كيتسموا قوارض. شنو كياكلوا كياكلوا لي جون بوس، البراعم الصغيره. لي جون بوس هما البراعم. ايغونج ويقرضون يعني كينقبوا بسنانهم. شنو كينقبوا بسنانهم؟ ايغونج. شنو نسميوها؟ قلنا ايغونج. شنو كيقرضوا باسنانهم؟ ليكورس هو اللحاء ديال الشجر. ليكورس دي زاربر، اللحاء ديال الاشجار. لو فون اي لا نيج، هاد الريح والثلج. بريز شنو كيهرس؟ بريز لي برونش يعني الاغصان. لي برونش الاغصان ديال الاشجار بطبيعة الحال. نقطة. باغ امبرودونس بقلة الانتباه. لوم الانسان بو كوزي ممكن يتسبب شنو؟ دي زانسوندي ممكن يتسبب حرائق. قلة الانتباه ديالو ماشي يديرها بالعاني، ولكن قلة الانتباه ديالو ممكن يسبب الحرائق. دي زانسوندي. سيل هنا كيشرحوا علاش ممكن يسبب حرائق. سيل اوبلي ديتاندغ لنسى يطفي ان فو ابخي ان بيكنيك، العافيه اللي كيكون شعلها بعد واحد النزهه اللي كيدير دوك الطواجن وكيطيب الكميله وداكشي. اوروزمون يعني لحسن الحظ. كو لو غارد سوكيب، لحسن الحظ كاين هذاك الحارس ديال الغابه. لو غارد سوكيب يهتموا باش دو لا سيرفيونس، سوكيب يهتموا بالمراقبه. يعني الا لقى شي وحدين اللي نساو داك الشيء كيطفي هو العافيه. مثلا العافيه ملي كتكون عاد بدات كيقدر يحل المشكل.
لأنه هو كيراقب تما، هادي هي المهمة ديالو. كملنا غرامير، غندوزو دابا لا كونجوغاسيون. لا كونجوغاسيون الدرس، هاد التطبيقات ديال الدرس اللي شفنا من قبل ديال لو فيتور سامبل دو لانديكاتيف، يعني زمن المستقبل ديال الانديكاتيف. نشوفو دابا هاد زمن المستقبل. شوفو السؤال الاول اش كيقول. السؤال الاول كيقول كومبليت، جو مابيل اتذكر، كيقول كومبليت لا ريغل، اتمم القاعده اللي فايت شفنا. لو فيتور سامبل زمن المستقبل، فيتور سامبل دو لانديكاتيف اكسبريم يعبر عن اون اكسيون، فعل ولا حدث كي سو ديرولغا، اللي غادي يوقع فاياش في المستقبل، كي سو ديرولغا في المستقبل. اما تقول بلو تار من بعد، اللي غادي يوقع من بعد، او تقول او تعبر عليها تقول في المستقبل دون لو فيتور. يعني هاد الحدث، هاد الزمن كيعبر لنا على حدث اللي كيوقع في المستقبل. لا فورماسيون، التكوين مناش كيتكون؟ كيتكون من فيرب على انفينيتيف. الفعل كيما هو كنحطوه وكنزيدو عليه هاد ديتيرمينيزون اللي تعلمنا المره الاخرى. مع جو كتكون ا اي، مع تو كتكون ا اس، بقيتو عاقلين. مع إل ولا ال كتكون ا، كتسالي بأ. مع نو كتكون او ان اس. مع فو او زد. ومع إل افيك اس كتكون او ان تي. مثلا تروفي غتقول جو تروفغي، غتكون هي كامله تروفي كامله وتزيد لها اي. جو تروفغي، tu trouveras, il trouvera, nous trouverons, vous trouverez, ils trouveront. اذا هكا كنحطوا الفيرب كيما هو في الانفينيتيف وكنزيدوا عليه هادو. جو مونطرين، ندوزو للتدريب. كومبليت لي فراز، اتمم الجمل اون كونجيغون، بتصريف لي فيرب الافعال او فيتور سامبل دو لانديكاتيف، صرفهم في زمن المستقبل اللي شفنا، زمن المستقبل البسيط الفيتور سامبل. دومان غدا، à l'occasion de la journée، بمناسبة اليوم ديال الأرض، لا جورني دو لا تيغ. نو عندك بلونتي، لو فيرب بلونتي حطو كيما هو كيما تعلمنا، غتحط لو فيرب بلونتي كيما هو، بلونتي هذا عليكم، حطو كيما هو. وهنا قالك نو، يعني شنو كتكمل؟ باش كتكمل او ان اس، وزيدها او ان اس وتهنى مع راسك. نو بلونتورون بسهوله، حط الفعل وزيد عليه لي تيرمينيزون اللي كيتناسبوا. هنا نو، هنا نو بلونتورون دي زاربر، غنغرسوا الشجار بمناسبه ديال اليوم العالمي للارض. هنا قالك هادي شفناها. اسكو فو، هنا اورغانيزي دي سيجور اون كومبينغ سيت ايتي، واش غتنظموا اقامات في الكومبينغ يعني في المخيم هاد الصيف. اذا اسيدي غنشوفوا اورغانيزي، نحطوها كيما مولفين، نديرو اورغانيزي، كتبها كيما هي اورغانيزي. وعاد تفكر شنو مطلوب من اسكو فو يعني فو شنو نعتبرها؟ او زد، يعني فو اورغانيزوغي. فهم؟ واضحه وسهله. واش غادي تنظموا اقامه في ذاك المخيم هذا الصيف. الجمله الاخيره قالك لو غارد فورستيي، يعني لو غارد فورستيي كتعوضها هو. لو غارد فورستيي يعني حارس الغابه، مالو؟ ترونسبورتي لانيمال بليسي شي لو فيتيرينير، غينقل، غيهز هذاك الحيوان اللي مجروح ويديه لعند البيطري الفيتيرينير. هذه ترونسبورتي غنحولها للفيتور، غنحطو ترونسبورتي كيما هي. لو فيرب انفينيتيف كيما قلنا كتحطو كيما هو، ترونسبورتي. ونقلب، اصعب حاجه هي نقلب على لو غارد فورستي شنو تعوضها، واش نو ولا جو ولا إل ولا فو ولا اي حاجه، ولا شنو ممكن تعوضها. لو غارد فورستي يعني هو الحارس، هو إل ترونسبورتي، غتزيدها شنو اللي كتكون مع إل، ها هي il transportera. est-ce qu'il transportera، واش غادي ينقل الحيوان المجروح لعند الطبيب البيطري. وهكا كملنا الصفحه 146.